اهلا بجهالي واهلا متابعينا الحلوين والهاقي وقعد نورا. واليوم ايش جبت لكم؟ Blood suits. يعني شنو؟ طلقة الدم. شنو؟ الطاقة. دم الطلقة. دم الطلقة. شنو دم الطلقة؟ دم الطلقة. دم الطلقة شنو يعني؟ شنو دم الطلقة يعني؟ شنو يعني دمي؟ يعني هاي الابر مال الدم. اليوم راح ياخذ حمودي التفاح كما عودنا، ونورة راح تاخذ الدم وانت تاخذ. يا هو راح يبدا. وهسه حبايبي وجهالي الحلوين مستعدين. حمودي شو تريد؟ ها؟ عندي حركة ثانية. اقعد اقعد، شو تريد تسوون؟ احنا كلنا نقعد، تعالوا. ايه تعالوا هنا اقعدوا، خلينا نشوف يوسف شو يريد. قعدوا قعدوا بالقاع. لا يلا قعدوا بس بالقاع. حمودي قعدوا بالقاع. لا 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 ما يحوس روحه. شوف شوف، اذا حمودي واني سوينا هيك، حمودي وخر مالته. شوف معناته نورة راح تاخذ اول. بس اذا اني راح بس اذا مثلا هم يسوون ستان بس انا اروح، يعني انا راح. يلا خلينا نشوف. هاي راح نسويها على مود منو راح يفتح الابره اول وحده. نورة تقول انا ما فهمت شي يريد يوسف. يوسف سوي لها كلارا واشرح لها. شوف حمودي وخر رجلك. هسه نورة انت راح تبدئين اول، وهسه شوف تعال حمودي تعال. يلا بالله سوي اختبار مو صحيح بس يلا. نورة انت راح تبدئين اول، بس هذا اختبار. يلا هسه نبدأ. 1 2 3. انا راح ابدا اول، بعدين هسه فرصة. هاي شلون ما فهمنا. خليها حجر ورقة مقاص احسن. شو تقولون؟ لا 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 اوقف. لو نسوي قالة بالا برتقالة. عمي قال لي يحسب من 1 ل10. قعدوا وانا راح احسب لكم. لا قعدي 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 على القنفه. راح ابدي قالة، راح ابدي قالة بالة برتقالة. قال لي عمي احسب من 1 ل10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. حمودي يبدي اول واحد. بدا اول. ودفعه معناته انا. ودفعه معناته انا. شنو دفعه؟ اكو شغله هيك يسوونها بالمدرسة. لا حبيبي تغير. هسه انتم سووا حجر ورق مقص. انا reverse guard يعني مالتي. انا بس يلا حجر ورق. انا انتظري خليني افكر. لا حمودي يوقف. ليش حجر ورق مقص؟ حصلت. okay يلا يلا حجر ورق مقص. حجر ورق مقص. حجر ورق مقص. نورة راح تبدي اخر وحده. وها اي انت راح تبدي اول واحد بس اسكت. ويوسف راح يبدي ثاني واحد، ونورة حزينة. ولاقي وجهي حزين. يوسف تعطي نورة ثاني واحدة؟ سامحها؟ يلا يلا خلي. لا نورة ما تقبل. نورة ما تقبل، نورة ما تقبل. هسه شو نسوي؟ ها سوي حجر ورق. يلا سوي حجر ورق. حجر ورق مقص. حجر ورق مقص. انا راح اسوي مرة ثانية. حجر ورق مقص. حصلت. حجر ورق مقص. شنو؟ هل تسوين مقص؟ تسوي مقص؟ لا لا فاضي. لا صدق لازم تسوي مقص. لا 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 غص. ها سوينا شغل. يلا اخير مرة يلا. يلا. حجر ورقة مقص. حجر ورقة مقص. حجر ورقة مقص. حجر ورقة مقص. خلي. هسه من اللي يبدي؟ نورة تقول يوسف. حمودي راح يفتح وراح يجربه. يلا حمودي افتح. هنشوف حمودي شلون بالله. حمودي شوف حمودي شلون يسوي. يريد يفتح الابره مالته. شوف حميد، شوف حميد شلون مندمج. حميد شوف شلون مندمج بالابره مالته. ويسوي بسنونه. الله العظيم. حمودي شو تسوي؟ دب. اساعدك؟ هو الدب. لا خلنا اساعدك. افرض انا هو هذاك رجل الدم، رجل الدم اللي ياكل اللي يشرب الدم. حمودي خلنا اساعدك. شوف وجه حمودي. شوف نورة حزينة. مرة ثانية أنت تبدين الأولى بدون قرعة، okay؟ مرة ثانية الفيديو راح تبدي نورة بدون قرعة، أول وحدة، والفيديو اللي وراه. حمودي، والفيديو اللي وراه يوسف. انا اكثر واحد بالاخير، ها؟ ايه انت الاخ الكبير، لان انت جيت اول واحد للدنيا، صح لو لا؟ لا وهسه هو لعب. ايه لا هو اجى اول واحد للدنيا يبقى اخر واحد باللعب. لا انتبه. هو هذا الزومبي، اني رجل الدم ذاك اللي يشرب الدم، ونور يا حبيبي. اساعدك حمودي؟ okay. مصاص الدماء. جيب، خلنا مو هيك مو هيك مو هيك مو هيك. نوره اعصري بحلق حمودي، ارفع حلقك، ارفع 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 ارفع. لا هيك هيك لفوق لفوق. ما توخص. يلا ما تقدرين. حامض. طيب اعطيني حمودي، حمودي راسك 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 راسك. لا اضرب. افتح حلقك، افتح حلقك، افتح. ها شنو طعمه حمودي؟ والله خل نشوفه. شوف السحر بحمودي كلش حامض. ها اوه هسه من يفتح، نورا ولا يوسف؟ اني. يوسف يلا تعال. حمودي روح اقعد بمكانك ولا تذوقه بعد. هاي الطاقة. ايه اقعد يوسف اقعد، افتحه خلنا صبانه بحلقك. انا صب بحلقك. لا انا بدي اخليه صب. لا احنا. وهذه. لا وانت تصب النوره. okay. هاي ابره عجيبة. شوف ذاك، شوف ذاك شو يسوي، شوف شوف شو يسوي. حامض حمودي؟ ذاك شو يسوي؟ يعني هذا حامض حامض توي. شوف حمودي، شوف حمودي، شوف حمودي. تفاح. حمودي ها شلونك؟ تفاح حامض. نور انت هم حاولي فتحي مالك. ما في تاخر، طيب اساعدك. احاول افتحه. او يوسف نوره راح تخلي بحلق يوسف، خلينا نشوف حلق يوسف. ارفع راسك، ارفع هيك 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 هيك. صبي صبي صبي، بس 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 ما راح يتحمل. بالله تعال كمان خلينا نشوفك. يوسف ارفع راسك. صار فيك يوسف. اخ اسطوري حمض. طيب بالله نوره افتح حلقك يوسف. يوسف هرب يوسف ما قدر يتحمل. دور مني نوره. نوره انا صب بحلقك، فتح حلقك. شوف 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 شنو؟ ايش بيهم ذول يكذبون؟ لو انت كلاوتشيه تتحملين. نوره دائما تتحمل. شوف شوف شوف. تعال اقعدوا هنا وخلينا نشوف ارائكم. حمودي تعال. حمض واحد. اقعد هناك حمودي. يوسف يا حمودي روح اقعد هناك. اقعد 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 هناك، روح اخذ ابرتك. والله اخذها. يلا يلا ابرتك ابرتك. حمودي شنو رايك بيه؟ خلينا نشوف مكتوب سوبر. شنو رايك بيه حمودي؟ طيب يا بعد هذا علك ما لا هو هذا الحامض طيب لو مو طيب؟ نورة تعالي اقعدي. انت شنو رايك بيه؟ طيب. حامض كلش؟ لا. انت حم يوسف؟ انا مالي حامض سوبر. سوبر؟ نورة شنو؟ هم سوبر. بس ليش انت كلش حامض؟ اكو mega ميت مائت واكو. هسه شنو رايك بيه؟ طيب يستحق التجربة؟ انا mega. إيه؟ يلا قعدوا هنا ونو حمودي. لا انت سوبر. شنو نقول بنهاية الفيديو حبايبي؟ like اشتراك بالقناة. like وشنو؟ اشتراك بالقناة. يستاهل التجربة هذا؟ يستاهل. حمودي يستاهل التجربة؟ يلا بالعافية. لا تنسون تخلون like وتشتركون بقناة نورة العراقية.